طيب بالنسبه للكورس اوتلاين انا نزلت كورس اوتلاين جديد، يعني في اختلاف بسيط بين الكورس اوتلاين اللي كان نازل بالاول. في حد سال عن الكتاب شيء؟ طيب حاولوا تشوفوا الكتاب لانه راح في اشياء معينه راح اعطيكم اساينمنت انه تقراوا الشابتر، كل شابتر له علاقه بالماده راح نحكي فيه. اليوم راح نبدا نحكي عن السيجنال كونديشنينج. بس وين مؤيد؟ بس ابدا طلع لي على الهاي اتاكد انه الصوره داخل يعني بس ابدا وابدا. طيب اليوم راح نحكي عن السيجنال كونديشنينج. اخذتوا اوب امبس؟ درستوا الاوب امبس؟ مش سامع درستوها. درستوا الانفيرتنج والنون انفيرتنج. رح نراجعهم على السريع وبعدين رح نحكي عن اشياء متطوره على الكتاب. ايش ما درستي اوب امبس؟ ليه؟ ما نزلت. طيب ليش انتم بتاخذوها بالالكترونكس اثنين امبليفاير؟ طيب احنا زي ما بتتذكروا لما كنا نحكي في الميجرمنتس حكينا انه اليوم رح نحكي عن السيجنال كونديشنينج. السيجنال كونديشنينج عند السنسر قلنا بنحول الاشاره من فيزيكال فاريبل ل الكتريكال فاريبل، لكن هذا الالكتريكال فاريبل بيكون ان ان انسوتبل فورمات. السيجنال كونديشنينج زائد سيجنال بروسيسنج فيما بينهم بيحولوا السيجنال لشكل مناسب وبتكون جاهزه حتى نعملها ترانسميشن. لذلك سمينا كل هذول سميناهم ترانسميتر. كله هذا سميناه ترانسميتر لاني حولت السيجنال من فيزيكال فاريبل نون الكتريكال فاريبل لالكتريكال فاريبل عن طريق السنسر. قلنا في برايمري سنسر وسكندري سنسر، تذكروا حكينا عنهم، ما حكيناش عنهم في الميجرمنتس. بس هذا الموضوع مهم هون. نعم تفضل. في عندي برايمري سنسر وفي سكندري سنسر. احيانا بضطر احول من فيزيكال لفيزيكال وبعدين احول من فيزيكال لالكتريكال. راح نشوف امثله منها خصوصا لما نيجي على البريشر ميجرمنت. ما بقدر دائما اني احول من فيزيكال لالكتريكال مباشره في ستيج واحده. اذا موضوعنا هذا الشابتر، اول شابتر رح نحكي فيه الترانسديوسرز هو السيجنال كونديشنينج. السيجنال كونديشنينج مهم جدا، اتخلص من النويز، اتاكد انه السيجنال الامبليتيود تبعها صحيح، انها بشكل مناسب. فراح نبدا نحكي بشكل اساسي راح نحكي عن الاوبريشنال امبليفايرز. اذا الاوبريشنال امبليفاير الاوبريشنال امبليفاير بشكل عام هلا صرنا نقدر نشتريه كاي سي، مش هيك؟ انتجريتد سيركت. ايش اشهر من اشهر الاوب امبس المستعمله بشكل كبير؟ 741 سي، وبتيجي باشكال مختلفه. في شيء منها دائري، لكن هاي هي بسميها ديل باكج. شو يعني ديل؟ ديوال ان لاين، يعني في عندي بينز هون وفي بين ديوال يعني خطين، فبنسميها هذه ديل باكج. في عندي هون 4 بينز بيكون، هون عندي 4 عندي هون 2 فعندي البنز هون بنرقمهم. كيف بنرقم البنز في الاي سيز؟ اخذتوهم مش هيك؟ عندي ببدا من النوتش، ببدا رقم 1، بعدين لما بوصل هون بلف بهذا الشكل، صار عندي 2 3 4 5 6 7 8 ام سي. يعني ايش ام سي؟ نوت كونكتد. 4 اللي هي ماينس في اي اي، و7 بلس في سي سي. ليش بنقول سي واي؟ من اجت السي والاي كوليكتور ايميتر. لذلك لما نقول سي ماس شو بنقول؟ دي وبي اس اس، بنقول سورس ودرين. هناك بنحكي هون بنحكي كوليكتور وايميتر على الباور سبلاي. صفى عندي الاوتبوت تبع الاوب امب، هذا هون عندي اوتبوت. 2 و3 شو هم؟ انبوتس مش هيك؟ لكن واحد منهم inverting. مين inverting؟ inverting input non inverting input. 5 و1 شو بنستعملهم؟ مين بيعرف؟ offset. بنعمل null offset. هلا بنشوف كيف. اذا هذه هون null offset terminal وهذه null offset
ايش اهم ميزه للاوب امب هذا؟ الاول خصيصه من خصائصه الجين، له انفينيت جين، جين عالي جدا. الديفرنس ما بين 2 و3 بيعمل له امبليفيكيشن وبيطلع الاوتبوت على 6. اذا بنرسمه كبلوك، هي عندي الاوتبوت هو بين 6. هذا ايش سميناه؟ انفرتنج انبوت اللي هو رقم 2، ونون انفرتنج انبوت اللي هو رقم 3. عندي الاوبن لوب جين، ليش بنسميه اوبن لوب؟ لاني ما عملت اي نيجاتيف فيدباك او بوزيتيف فيدباك ما بين الاوتبوت واي واحد من الانبوتس. بنسمي الاوبن لوب جين approaches infinity very large. امتى بينزل اللوب؟ لما بصير عندي كلوز لوب جين. لما ايش بعمل؟ لما بعمل فيدباك، لما بوصل فيدباك ريزيستر ما بين الانبوت والاوتبوت حتى اتحكم في الجين اللي موجود عندي. الانبوت امبيدنس او الانبوت ريزيستنس ايش لازم تكون؟ فيري هاي. فيري هاي. طبعا هذا الرقم الصحيح وين بنلاقيه؟ داتا شيت. داتا شيت راح يعطيك بالضبط قديش الار انبوت، راح يعطيك قديش الاوبن لوب جين. بعدين عندي اشياء كمان لازم اعرفها اللي هي الباندويث. الباندويث عندي كمان في محدود الباندويث، في له قيمه معينه، يعني مش نوت انفينيت باندويث، كله بيعتمد طبعا على الكونفجريشن اللي انا بعملها، وفي اشياء اسمها سلو ريت اذا عندي انفينيت اوبن لوب جين، انفينيت انبوت ريزيستنس، زيرو اوتبوت ريزيستنس. يعني هون الموديل الداخلي كانه انا في عندي هون في اوت، مش هيك؟ كانها موصوله هيك. في اوت بتساوي الاوبن لوب جين مضروب في V3 ماينس V2. لاحظ هون ال 2 لانها هي النيجاتيف وال 3 هي البوزيتيف، مش هيك؟ الاوبن لوب جين عندي هو الاوتبوت، والاوتبوت امبيدنس، الاوتبوت ريزيستنس. طبعا هذه القيم ايديال، هي القيم الفعليه راح تكون زيرو. هذا المفروض كلكم ماخذينه الا اللي مش ماخذ الكترونكس، مش هيك؟ بس انا هون معطيك البيسكس، ما تحتاج ماخذ كورس الكترونكس حتى تراجع المعلومات. هاي المفروض معلوماتها عندك موجوده. اذا هاي هي الفيزيكال امبلمنتيشن تبعت الاوب امب. هذه البلوك دايجرام بيسهل علينا. ليش احنا بنحب نستعمل بلوك دايجرامز؟ ليش ما انا ارسمه بهذا الشكل؟ هذا الفيزيكال امبلمنتيشن كيف بوصفه. لكن انا هون احنا بنحب نرسم الاشياء بشكل كونسبتشوال حتى افهم الكونسبت، مش هيك نرسمه بهذا الشكل، ما في مثلث. بس هذا بيسهل علي حتى افهم الفكره اللي موجوده، الفكره اللي هي الكونسبت كسكيماتيك. لكن لما باجي بوصله بدي اعرف طبعا وين البنز. راح تعملوا تجربه من التجارب في المختبر اللي هي تجربه السيجنال كونديشنينج، فيها انتجريتر راح تعملوه وراح تبنوا بريسايز ريكتيفاير، راح تبنوا هاي فروم سكراتش. راح تاخذوا هذا الاوب امب راح توصلوا له بوزيتيف سبلاي ونيجاتيف سبلاي، سيمتريكال سبلايز، وبعدين راح تدخلوا يكون عندكم انبوت انبوتس واوتبوتس، وبعدين راح تقارنوا الانبوتس والاوتبوتس، راح بتعملوا تونال اوفست اللي اخذ ميجرمنتس او راح ياخذ ميجرمنت. لا، مين اخذه؟ اخذ ميجرمنتس لاب، عملتوا نال اوفست، مش هيك؟ لا، هلا بنحكي عن النال اوفست. انا هذا مشكلتي لاني انا بعمل له مانيفاكتشرنج فابريكيشن كاي سي، ما بضمن 100% انه يكون سيمتريكال، 2 و3 يكونوا سيمتريكال. فمرات بيكون في عندي asymmetry ما بين 2 و3. فلما بحط هون زيرو انبوت ما بضمن انه يكون عندي الاوتبوت زيرو. المفروض اذا انا حطيت زيرو انبوت قديش يكون الاوتبوت؟ زيرو. حتى اعمل اي اوفست، اذا في عندي اي اوفست موجود الغيه، شو بعمل؟ بستعمل بروسيجر اسمها النل اوفست. النل اوفست هلا رح نحكي عنها شو هي وكيف بنعملها. واضح لحد هلا اللي حكيته لحد هلا؟ اذا انا هون بدل ما انا اقعد اعمل ري انفنتنج ذا ويل، سمعتوا بتعبير ري انفنتنج ذا ويل؟ بدل ما انا ارد ارجع احط ترانزستور وكمان ترانزستور واعملهم سيمتريكال، وترانزستور اعمل ستيج ثاني واحط ترانزستور واحط ريزيسترز، كان ممكن انا ابني هذا من ديسكريت كومبوننتس، مش هيك؟ لكن انا عارف ايش اللي بدي اياه، انا بدي ديفايس او بدي بلوك يعطيني فيري هاي اوبن لوب جين حتى استعمله بعدين كامبليفاير، وانا بعدين اشبك الريزيسترز واحدد الجين تبعتي. فشو عملوا؟ باعوك، حطوا لك كل الاشياء هاي، حطوا لك اياها في اي سي، باعك هذه الاي سي رخيصه جدا، 50 قرش او 40 قرش بتشتري واحده زي هاي وبتستعملها بعدين في الدائره هاي بتوصل فيها ريزيستر. اذا قبل ما نعمل اي شيء فيها لازم نعمل الاوفست جين. هلا بنحكي النال اوفست، نلغي النال اوفست، وفي شرط ثاني كمان لازم نعمله.